الندم تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ونصلي على رسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. إذا عندنا تمارين سابقة نرجع إليها. نريد أن نبدأ في هذا الصف. فمن مستعد منكم في الأخير مستعد؟ فعلت التمارين ماذا؟ أيوه هي سهلة ليست سهلة. جمع مذكر سالم. حضر المسافرون كيف نعربها؟ نعم حضر فعل ماض مبني على الفتح الظاهر الأخير. المسافرون نعم. المسافرون فعل مرفوع علامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم. نعم. والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. رأيت أنها سهلة. ماذا تخافون؟ أو كلمة لا ما تجيب لا كما يقال. نعم. نشجع اللاعبين. يلا أنا يعني بالنسبة لبقية الأمثلة تأتي في الامتحان إن شاء الله. نشجع اللاعبين. أعطنا هذه الصفحة. نعم تفضل. نشجع فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضم الظاهر على آخره. نعم. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. اللاعبين مفعول به منصوب على نصبه لأنه جمع مذكر سالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. أحسنتم. طيب المثال الثالث. نثني على المجتهدين. نثني على المجتهدين عربناها. نرجو الخير الفلاحين عربناها. نسلم على المسافرين. في القطار الثالث سنسافر معكم إلى علم النحو. نعم. نسلم فعل مضارع مرفوع. نسلم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضم الظاهر على آخره. الفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. على حرف جر. على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. نعم. المسافرين اسم مجرور بحرف جر علاء. اسم مجرور بحرف جر علاء وعلامة جره علامة جره لأنه جمع مذكر سالم. نعم. والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. والجار والمجرور متعلقان بالفعل نسلم. طيب القطار الرابع ننتقل معكم إلى إعراب جمع المؤنث السالم. أكلت البقرة. نعم تفضل. أكلت البقرة. أكل فعل ماضي مبني على الفتح الظاهر على آخره. أكل فعل ماضي مبني على الفتح الظاهر على آخره. والتاء ضمير متصل مبني تاء ساكنة. وتاء التأنيث الساكنة لا محل لها من الإعراب. وحركت بكسر الفتح وحركت
بكسر الالتقاء الساكنين. البقرة البقرة فعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. البقرة فعل مرفوع على رفعه الضمة الظاهرة على آخره. نعم. سقيت الشجرات. نعم تفضل. سقيت الشجرات. سقيت فعل ماضي مبني على الفتحة وسكن لاتصاله بتاء المتكلم. سقيت فعل ماضي مبني على الفتحة وسكن لاتصاله بتاء المتكلم. والتاء فعل والتاء ضمير والتاء ضمير متصل مبني على الضمة في محل رفع الفاعل. والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. الشجرات الشجرات مفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة عوضا عن الفتحة لأنه جمع أنثى. الشجرات مفعول به منصوب على نصب الكسر عوضا عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. نعم. جلست بعيدا عن البقرات. نعم تفضل. جلست فعل ماضي مبني على الفتحة وسكن الاتصال بتاء الفاعل بتاء ضمير وتاء ضمير ضمير منفصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. جيد. جلست فعل ماض مبني على الفتحة والسكن لاتصاله بتاء ضمير متكلم والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. نعم. بعيدا والفعل ضمير مستتر. لا أنت قلت والتاء فاعلان. نعم. بعيدا مفعول به منصوب على النصب. لا مفعول فيه. بعيدا ظرف مكان أو ظرف زمان؟ مكان. نعم. مفعول فيه ظرف مكان منصوب على نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ظرف مكان وظرف زمان. بعيدا قريبا ساعة هذا ساعة ظرف زمان وظرف مكان. ظرف زمان الذي دل على الزمان قلنا ظرف زمان والذي دل على المكان قلنا ظرف مكان. نعم. عن حرف جر مبني على السكون وحرك بكسر الالتقاء الساكنين. لا محل له من الاعراب. نعم. البقرات اسم مجرور بحرف الجر عن. البقرة اسم مجرور بحرف الجر عن وعلامة جره الكسر الظاهرة على آخره. والجار مجرور متعلقان بالفعل. جيد. بقية التمارين تحلونها إن شاء الله في الامتحانات. متى الامتحانات؟ سنختار لكم في الساعة كل 5 دقائق جملة. نعم. المضاف والمضاف إليه. طبعا المضاف هو اسم نسب إلى اسم بعده فيكون هناك تعرف بسبب هذه النسبة أو تخصص. هذا قرأناه الدرس أليس كذلك؟ نعم. إذا نحن في التمارين. تفضل. مشيت على شاطئ النيل. أو ابتعد عن قرين السوء. ابتعد عن قرين السوء. دعنا نرجع. هل ابتعد عن قرين السوء أخذناها؟ لا ولكن أخذنا كإعراب. طيب تفضل أحدكم من هنا. الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع. نعم. تستطيع. نعم. فعل الأمر مبني على السكون الظاهر على آخره. يبتعد فعل الأمر مبني على السكون الظاهر على آخره. عن حرف جر الفعل ضمير مستتر. الفعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. عن حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. قرين اسم مجرور حرف الجر عن وعلامة الجر كسر ظاهر على آخره. قريني اسم مجرور بحرف الجر عن وعلامة
الكسر الظاهر على آخره وهو مضاف. السوء مضاف إليه مجرور على جر الكسر الظاهر على آخره. نعم. لمعت عينا القط. لمعت عينا القط. نعم. لا ولكن أنت عدت الجملة الماضية له غيرك. نعم يا أخانا، من يعرب؟ من يعرب فيفصح؟ نعم. أصبحوا كلهم منهمكين في الكتابة حتى إذا كتب كلمة يعيد 10 مرات حتى يقال أنه يكتب. نعم. لمعت عينا القط. سهل يا أخي، فاعل يا صاحب القبعة. نعم. لمع فعل ماض. لمع فعل ماض مبني على الفتحة الظاهر على آخره. الظاهر على آخره. والتاء والتاء تأنيث الساكنة لا محل لها من الإعراب. عينا فاعل مرفوع علامة رفعه ماذا هنا؟ الألف لأنه مثنى وحذفت النون للإضافة. القط مضاف إليه مجرور علامة جره الكسر الظاهر على آخره. لماذا؟ ما دمنا قلنا عينا فاعل مرفوع علامة رفعه. الألف لأنه مثنى وحذفت النون للإضافة فأصبح معروف مضاف إليه، فأصبح معروف أنه مضاف إليه. والقط مضاف إليه مجرور على جره بدون أن تقول. إن قلتها لا بأس، ولكن يفهم وحذفت النون للإضافة يفهم أنها مضاف. طيب. أسرع سائق السيارات. نعم. القطار الثالث. نعم. أسرع فاعل ماض مبني على الفتحة وعلامة فاعل ماضي مبني على الفتحة ظاهر على آخره. نعم. أسرع سائق فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم. إذا سائق فاعل مرفوع علامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم وحذفت النون للإضافة. السيارات مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسر الظاهر على آخره. مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسر الظاهر على آخره. جيد، أحسنتم. حاولوا أن تحلوا جميع التمارين. ربما نعطيكم جمل أخرى ولكن فيها نفس المواضيع هذه، فيها المضاف والمضاف إليه خارج عن الدرس. ربما نعطيكم آية كذلك تكون فيها الذي درستموه فيها فعل وفاعل مفعول به مضاف إليه جمع مؤنث سالم جمع مذكر سالم، يعني نفس البرنامج بإذن الله تعالى. ولكن حاولوا أن تركزوا النصوص التي قرأتموها ودرستموها. نعم. الأسماء الخمسة أو تسمى كذلك بعضهم يقول الأسماء الستة. دعنا نقول مثل ما قال صاحب الكتاب الأسماء الخمسة، وفي كتب أخرى نرتقي إلى الاسم السادس. نعم. ما هي الأسماء الخمسة؟ أب، أخ، عم، فوذو. السادس هنو. طيب. الأسماء الخمسة ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء. نعيد. ترفع بالواو تنصب بالألف
كان أبوك رجلا حازما لعل القادم أبو محمد. طيب لما نقول جاء أبو سعيد، جاء فعل ماضي مبني على الفتحة ظاهر آخره، أبو فاعل مرفوع علامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة، لا تخلط بين الأفعال الخمسة والأسماء الخمسة، ليس كل مدور كعك يا أخي. إذا أبو فاعل مرفوع علامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، وسعيد مضاف إليه مجرور علامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. أبوك طبعا هي أسماء فبدأنا بها الجملة، فنقول أبوك، أبو مبتدأ مرفوع علامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالإضافة مضاف إليه. طبيب خبر مرفوع علامة رفعه ضم ظاهر آخره. ماهر نعت أو صفة تسميتان لمسمى واحد، فماهر إذا نعت لي طبيب أو صفة لطبيب مرفوع علامة رفعه ضم ظاهر آخره. طيب طبعا لن نعرف كل الجمل، سنترك لكم بعض منها تعرفونها أنتم. ودعنا أبا سعيد، ودعنا أبا سعيد فعل ماض مبني على سكون اتصاله نعم نون الفاعل نون الجماعة، والنون ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فعل. أبا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمس وهو مضاف، سعيد مضاف إليه مجرور علامة جر كسر الظاهر فيه. إذا نعيد ودعنا فعل ماض مبني على السكون أو مبني على الفتحة وسكن لاتصاله بناء الفاعل، والناء ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. أبا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة. طيب جميل. إن أبا محمد رجل شريف. إن حرف نعم، إن ماذا؟ حرف توكيد ونصب، أو نقول حرف مشبه بالفعل يفيد التوكيد والنصب. إما أن نقول حرف مشبه بالفعل يفيد التوكيد والنصب، وإما نقول حرف توكيد ونصب. أبا اسم إن منصوب علامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، ومحمد مضاف إليه مجرور علامة جر كسر الظاهر على آخره. رجل خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضم الظاهر على آخره. شريف نعت رجل مرفوع علامة رفعه ضم الظاهر على آخره. جميل. إذا الأسماء الخمسة ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء. يثق الناس بأبيك. لا، هذه رضينا عن أبي سعيد. رضينا من يعرف لنا؟ أعرف رضينا فعل ماض مبني على الفتحة المقدر على آخره من عمودية. رضي هي أي من عمودية القدر. فعل ماض مبني على لا فعل ماض مبني على السكون واتصاله. نعم، والنون ضمير متصل في محل رفع فعل مبني على السكون في محل رفع فعل. عن حرف جر مبني على السكون عن حرف جر مبني على السكون محل له إلى الإعراب. اسم مجرور بحرف جر عن وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الخمسة.
صحيح؟ لماذا؟ لأنه يوجد به أبي اسم مجرور والمتشابهيان هل هنا هذه الياء هل هي من الأسماء الخمسة؟ أبي سعيد ماذا؟ والياء المتكلم نحن الأسماء الخمسة أبي أنا نعم. وهنا عن أبي سعيد فهذه أبي من الأسماء الخمسة مضافة يعني مضافة. طيب ما هي شروط الأسماء الخمسة؟ ولا تنسب إلى ياء المتكلم أنها لا تكون مضافة إلى ياء المتكلم. وهل هذه مضافة إلى ياء المتكلم؟ هي مضافة إلى سعيد. نعم. طيب الثانية لها 3 شروط. لأن لا تكون مصغرة، أن تكون مكبرة ولا تكون مصغرة. أن تكون مكبرة وأن لا تكون مصغرة. أن تضاف لغير ياء المتكلم. أن تضاف لغير ياء المتكلم. هناك حالة ثالثة. أنا أقول لك هناك حالة ثالثة. لا حالة ثالثة أن تكون مكبرة وأن تكون مفردة. أن تكون مفردة وأن تكون مكبرة وليست مصغرة وأن تكون مضافة لغير ياء المتكلم. 3 شروط إذا وجدتها فيها فهي من الأسماء الخمسة. ومعنى مكبرة وليست مصغرة ليس معنى أبي نقول أبي سعيد، لا نقول أبي سعيد، ليس تصغير. ومعنى مفردة أنها لا تكون جمعا وأن تكون غير مضافة لياء المتكلم. لا فقط كذا بل يعني لو أعطيتني جملة كاملة لو كتبت جملة كاملة حتى يتضح الأمر. نعم. إذا قلنا لها شروط 3: أن تكون مكبرة مفردة مضافة لغير ياء متكلم. إذا عن أبي فأبي هنا اسم مجموع عن بجره ماذا؟ الياء لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف سعيد مضاف إليه مجموع عن بجره كسر الظاهر آخره. عند إضافة الياء المتكلم أعطني مثالا فيه مضاف إلى ياء المتكلم. أبي رجل شهم. فأبي هنا ماذا نقول؟ مبتدأ مرفوع علامة رفعه مبتدأ مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع ظهور اشتغال بالحركة المناسبة وهو مضاف والياء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر إضافة مضاف إليه. رجل خبر. الشاهد في هذه الجملة أن أبي هنا هي مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفع الضمة وليس من الأسماء الخمسة. لماذا؟ لأنها أضيفت إلى الياء، فإذا أضيفت الياء فلا نقول أنها من الأسماء الخمسة. إذن من شروط الأسماء الخمسة ماذا؟ أن تكون مفردة مكبرة مضافة لغير ياء المتكلم. أن تكون مفردة مكبرة مضافة إلى غير ياء المتكلم. فإذا وجدتها فاعلم أنها من
الأسماء الخمسة، وإذا خالفت القاعدة فهي خرجت عن قاعدتها. نعم، إذا القاعدة فيها الأسماء الخمسة هي أب وأخ وحم وفو وذو. في هذا الدرس هذه الأسماء الخمسة. الأسماء الخمسة ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء، ويشترط في إعرابها هذا الإعراب أن تكون مضافة لغير ياء متكلم. وتزيدون شرطين آخرين، هو أن تكون مفردة وأن تكون مكبرة. هو ذكر شرطا واحدا هنا، أن تكون مضافة لغير ياء المتكلم، تزيد أن تكون مفردة وأن تكون مكبرة. باقي الجمل تمارين إن شاء الله للحصة القادمة من الأسماء الخمسة. نعم، الآن ندخل في درس آخر، وقد أخذناه هذا جملة وتفصيلا في الدروس السابقة. علامات التأنيث في الأفعال: لعبت فاطمة، لبست زينب الثوب، داعبت هرة أولادها، أكلت فأرة زبدا، أرضعت شاة حملا، ساعدت فتاة أمها، تلعب فاطمة، تلبس زينب الثوب، تداعب هرة أولادها، تأكل فأرة زبدا، ترضع شاة حملا، تساعد فتاة أمها. في الأمثلة الأولى نلاحظ إذا كان الفاعل مؤنث كان الفعل مؤنثا. فاطمة فجيء بلعبت، زينب لبست، هرة داعبت إلى آخره. وعلامة التأنيث في الفعل الماضي ماذا؟ تاء ساكنة، تسمى تاء التأنيث الساكنة، وطبعا تغير حركتها لأجل ماذا؟ لأجل التقاء الساكنين، كما ذكرنا. وعلامة التأنيث في الفعل المضارع ماذا؟ تاء متحركة في أوله. فإذا قلنا تلعب فنقول حينئذ فاطمة، مش تلعب مثلا خالد، لا، ما دام تاء هذه تأنيث ففاطمة طبعا الفاعل مؤنث، فتاء التأنيث مؤنثة. وقص على ذلك: زينب تلبس زينب، تداعب هرة، تأكل فأرة، ترضع شاة، تساعد فتاة. ففي الفعل الماضي يظهر عليها تاء التأنيث الساكنة، وفي الفعل المضارع يظهر عليها ماذا؟ أول الفعل تاء متحركة للتأنيث. نعرف لكل مجموعة مثال. نقول مثلا: داعبت هرة أولادها. من يعرف لنا هذه الجملة؟ نعم. داعب فعل ماضي مبني على الفتحة ظاهر على آخره. فعل داعب فعل ماضي مبني على الفتحة ظاهر على آخره. التاء التأنيث الساكنة لا محل لها من الإعراب. فاعل مرفوع علامة رفعه ضم ظاهر على آخره. هرة فاعل مرفوع علامة رفعه ضم ظاهر على آخره. أولاد مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره وهو مضاف. والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر بالإضافة مضاف إليه. جيد. الآن نأخذ من المجموعة الثانية مثالا. تساعد فتاة أمها. نعم تفضل. تساعد فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم. تساعد فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضم الظاهر على آخره. فتاة فاعل مرفوع علامة رفعه الضم الظاهر على آخره. أمها مفعول به
منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره وهو مضاف. والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر الإضافة مضاف إليه. نعم. إذا القاعدة المستقاة من هذا الدرس: إذا كان الفاعل مؤنثا كان الفعل مؤنثا. إذا كان الفاعل مؤنث الذي هو فاطمة كان الفعل مؤنثا الذي هي لعبت. علامة التأنيث في الفعل الماضي تاء ساكنة في آخره. لعبت، لبست، داعبت، أكلت، أرضعت، ساعدت. إلا إذا قلنا مثلا شمت البنت الوردة. شمت البنت الوردة، فما أعرف شمت البنت هنا؟ شم فعل ماضي مبني على فتحة على آخره وتاء تأنيث ساكنة لا محل لها من الإعراب وحركت بالكسر لالتقاء ساكنين. في الأصل هي شمت البنت. شمت البنت، فالتقاء ساكنين كسر ما سبق فقلنا شمت البنت. نعم. علامة التأنيث في الفعل المضارع تاء متحركة في أوله. تلعب، تلبس، تداعب، تأكل، ترضع، تساعد. فمتحركة إما بالفتح وإما بالضم، إما بالفتح وإما بالضم. فهذا دليل على ماذا؟ على أن الفاعل مؤنث، والفاعل إذا جاء مؤنثا دل على أن الفعل مؤنث كذلك. بقية الأمثلة إن شاء الله نجد كذلك للأسبوع القادم للتمارين وحل يعني إعراباتها وغير ذلك. نحاول أن نحل الإعرابات، لأن بحل التمارين يا أخي العزيز اعلم أنك تستفيد. بحل التمارين اعلم أنك تستفيد. يعني الدرس مثل هذا الدرس هو بسيط في ظاهره بسيط، ولكن قوته وقوة الدرس في ماذا؟ قوة الدرس في تمارينه. أنك لما تعود نفسك على الإعراب، لما تعرب ستخطأ، وإذا أخطأت ستصلح نفسك وتعرف كذلك ماذا يجب عليك وماذا يجب أن يكون منك. وكذلك تعرف الأمر الثالث أنك إما أن تكون ضعيفا في الإعراب وإما أن تكون يعني قويا في الإعراب. فإذا كنت ضعيفا وتردد وتراجع وغير ذلك فإنك بإذن الله تعالى يعني تصلح نفسك في الإعراب. وإذا كنت قويا فتحاول أن كذلك أن تجتهد الأكثر. فإذا الإعراب هو ضروري في الجمل، والإعراب هو ضروري عند طالب العلم. بدون إعراب لا نستطيع أن نقدم شيئا في اللغة العربية، لأن النحو القواعد تنسى، ولكن أنت لما تتذكر إعراب الكلمة، لما تتذكر إعراب الكلمة بعد ذلك تستطيع أن تخرج منها القاعدة. لما أقول لك لعبت فاطمة أخرج منها القاعدة. حينئذ بالمثال إذا أتيت بالمثال تتذكر القاعدة، ولكن إذا أنت لا تعرف الإعراب ولا تعرف القاعدة فذهب الحمار بأم عمرو فلا رجعت ولا رجع الحمار. لا فقط تظن هنا لا فقط تنتزع الحرية من كذا، أي يقصد بها لا تنتزع أيضا الحرية. يعني هناك كلام سابق طبعا فهو أراد أن يؤكده، فلما قال لا فقط تنتزع الحرية أي ليس تنتزع أيضا، لا تنتزع أيضا الحرية من السلطة، فقصد هنا بفقط معنى أيضا، بل يجب استمداده من السلطة الاجتماعية. لا فقط تنتزع أي لا تنتزع فقط الحرية، يعني كأنه يريد تأكيد بمعنى أيضا، يعني زيادة على التأكيد. والله تعالى أعلم. بارك الله في سعيكم وفي جهدكم والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
يا طالب العلم أقبل لنور رب المنزل